واحد مسجون بيتعرض عليه يخرج من السجن مقابل إنه يشتغل لصالح جهة حكومية معينة مدى الحياة، ولما بيشتغل معاهم بيكتشف مدى فسادهم فبيقرروا يتخلصوا منه. تعال نشوف. في البداية أحب أفكرك إن اللايك بتاعك بيفرق معانا أوي. اعمل لايك. بيبدأ الفيلم مع كورت جينتري، وده شاب مسجون بقاله شوية حلوين ولسه قدامه شويتين كمان، وبيكون قاعد معاه واحد من CIA، ودي منظمة أمريكية مخابراتية، وبيكون اسمه فيتزوري، وبيعرض عليه إنه يخرجه من السجن مقابل إنه يشتغل لصالح المنظمة بتاعتهم مدى الحياة. وبيوافق كورت، واللي بنعرف إن اسمه بعد كده هيبقى سيبو 6، وده رقمه في الجهاز اللي هو بقى شغال لصالحه. وبيكون في مكان كده وعلى وشك انه ينفذ عملية، وبيكون على اتصال معاهم بسماعة كده، وبيكون كل حاجة جاهزة قبل ما الهدف بتاعه يوصل للمكان. وبيكون 6 في مكان كده تحت الصالة اللي فيها الهدف بتاعه، وبيكون مجهز سلاحه عليه، لكن بيقرب منه ولد صغير فبيتردد يضرب نار عليه علشان ما يأذيهوش. وبيقرر 6 انه يغير الخطة من غير ما يرجع لهم، بيقطع النور عن المكان كله، وبينزل في رجالة الهدف بتاعه ده ضرب لحد ما بيوصل له، وبيتكلموا شوية مع بعض قبل ما بيتعرفوا على بعض، وبينزلوا في بعض طحن يا معلم، شوية ضرب بقى واقعي كده مش زي اللي عندنا ده خالص. وقبل ما بيودع الاخ ده بيقول لي 6 ان هو كمان كان مجند، وانه كان اسمه سيبو 4، وبيقول له ان في الاغلب انت هتكون اللي بعدي، وبيعطيه سلسله كده وبيقول له انتقم من الحيوان ده. طبعا 6 مش فاهم حاجه، بس فضوله بيخليه ياخدها، وبتيجي عليه ميراندا ودي المساعده بتاعته في العمليه، وبيقول لها انه قال له ان هو كمان كان جندي زيهم. وبيكون كاراميكيل متابع معاهم كل حاجه بيعملوها، وبيقولوا له رجالته لقوا ايه معاه. بيتصل كاراميكيل على 6 وبيساله كان معاه حاجه معينه وعايز تعطيها لي، فبيرفض 6 يقول له حاجه عن السلسله، وبياخدها وبيمشي، وبيلاقي جواها كارت ميموري، وبيجي المشهد عليه وهو في سايبر عشان عايز يشوف ايه اللي على الميموري ده، لكنه بيلاقيها مقفوله برمز سري وما بيعرفش يشغله. وبيكلم فيتزورو وبيقول له عايز اتكلم معاك، وبيتفقوا على مكان يتلاقوا فيه. وبيجي المشهد على كاراميكيل اللي بيكلم ضابط معين من رجالته، وبيوكله يجيب له شخص معين، وطبعا المقصود هو 6. وبالرغم من ان شريكته دي بتكون مش موافقه على اللي بيعمله، الا انه بينفذ اللي في دماغه. وبيجي المشهد على 6 واللي بيكون وصل لمكان مقطوع كده فيه طياره، واللي بيكون مجهزها فيتزوري وفيها رجالته عشان توصله ليه. وبيجي المشهد على لويد، وده الضابط اللي وكله كاراميكيل عشان يجيب له 6 او خبر موته، وبيكون واقف مع فيتزوري وبيوريه صورة لبنت اخوه واللي هو مربيها وهو خاطفها، وبيهدده ان هو عايز 6 باي شكل. فبيكلم فيتزوري رجالته اللي على الطيارة مع 6 وبيقول لهم يخلصوا منه. ولما بيكون الناس على الطيارة رايحة تهجم عليه عشان تخلص منه بيقاومهم، وبيكون قوي كفاية علشان يقدر يرقعهم علقة موت، وبتتكسر الطيارة، واللي بيقدر يعمله فيهم بيعمله، اللي بيترمى منها واللي بينزل على المروحة بتاع الطيارة، وانت ونصيبك بقى يا معلم. وهو بيكون كل همه انه يجيب باراشوت عشان الطيارة خلاص هتقع، وبيجيب فعلا وبينط من الطيارة. ولما بيوصل للأرض بيتصل بفيتزوري وبيقول له انه عمل كده غصب عنه لأنهم هددوه بكلير، ودي بنت اخو فيتزوري زي ما اتفقنا. ايوه كده، خليك مصحصح معايا يا صديق. لا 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 لا، ما تقولش والله لسه ما عملت لايك ولا حتى اشتركت في القناة. يا عم مس عليك. المهم يا صديقي، بيعرض لويد على 6 في التليفون اننا نتلاقى علشان نقيم قدراتنا، فبينصحه بتزورو ان انت مش قد 6 لان قدراته مقارنة بيك خارقة. قصف جبهة من الآخر ده. المهم بيرجع بينا المخرج بالزمن سنتين لورا، وبنشوف فيتزوري قاعد مع واحدة كده وبتكون زميلتهم في الشغلانة، بس الأهم إنها بتقول ل6 إنه هيلازم كلير لفترة معينة، وبيكون فعلا قاعد مع كلير في البيت، وبيكون طول الوقت مهتم بتأمين البنت وحمايتها، وبيشوف حد بيحاول يهاجمهم لكنه بيكون واخد باله كويس، وبيرنوا علقة مظبوطة. وبيرجع بينا المخرج تاني للوقت الحالي، وبيكون 6 رايح لشخص معين علشان يعمل أوراق مزورة لشخصية مختلفة عن شخصيته عشان يقدر يتحرك بحرية، لأن الناس اللي عايزينه متحكمين في كل حاجة تقريبا في البلد، فالبلد كلها بتراقبهم. المهم بيروح للأخ ده عشان يزور له شخصية جديدة، وبعد ما بيعرف منه شوية تفاصيل عن الشخصية الجديدة اللي هو عايز يعملها لنفسه بيخليه يقف في مكان معين كده عشان يلقط الصورة، لحد ما بيقدر يفتح تحت منه فتحة كده بيقع فيها 6 وبيحبسه فيها، وبيوريه ان هو مطلوب من الحكومة مقابل 50 مليون دولار. بيكون مش عارف يتصرف ازاي. وبيجي المشهد على ميراندا وهي بيتحقق معاها وبتتسأل عن مكان 6 لكنها ما بتكونش عارفة عنه حاجة، وبيوصل الخبر للويد انهم عرفوا مكانه، وبنشوف 6 وهو بيحاول يعمل حاجة كده تخرجه من الورطة اللي هو فيها دي، وبيكون في ماسورة مية في الحفرة اللي وقع فيها دي، وبيكون بيجهز حاجة كده في الماسورة انها هتنفجر لما يفتحوا الباب، وفي نفس الوقت هتتفتح والمية هترفعه لفوق عشان يقدر يخرج من الحفرة دي. وبيوصل لويد للمكان وبيكسروا باب البيت على الراجل ده، ولما بيدخل بيسأله فين الهدف فبيقول له، ولما بيقربوا من الحفرة اللي محبوس فيها 6 واول ما بيفتحوها فعلا بتنفجر
بتنفجر فيهم، وبتكون المية فعلا رفعته لفوق، وبيقدر يخرج 6 وبينزل فيهم كلهم طحن لحد ما بيقف قدام لويد واللي بيقدر يتحكم فيه، وبيزنقه كده وبيسأله فين الميموري، بيقول له في مكان صعب تشوفه، وبيرمي على الأرض بينهم قنبلة. بيجروا الاتنين بسرعة يداروا منها، ولما بيفوقوا بيشوف 6 لويد وهو مهدده بالسلاح، لكن قبل ما بيضرب عليه بيتضرب لويد بإبرة مخدرة بتخليه ينام وقتي. وبتظهر ميراندا اللي محتاجة 6 عشان تنقذ مستقبلها المهني من وجهة نظرها يعني، فبتهدده يروح ناحية العربية وبتركبه في صندوق العربية وبتمشي. وبيروح لويد لمكان الشبكة بتاعتهم، وبتلوم الأخت اللي معترض عليه دي واللي يعتبر لها نفس السلطة بتاعته، لكنها مش بتحب أسلوبه في التعامل، لكنه بيوضح لها إن هو عايز 6 بأي مقابل. وبنروح لميراندا و6 وهم في العربية، واللي بيقرر يقول لها على سره، وإنه معاه ميموري فيه قاذورات للجهاز اللي هم شغالين فيه ده، وإن اللي قتله في آخر عملية كان واحد منهم في يوم من الأيام. بنروح للويد واللي بيكون راح لفيتزوري البيت وأخد منه بنت أخوه قدام عينه عشان يضغط عليه يوصله ل6، وبيعرف إنه راح لكرواتيا، فبيسأل فيتزوري تعرفوا مين في كرواتيا، وبيقول له أمك. لا دي مش سفالة مني والله، وقال له كده فعلا وبنفس المعنى بتاعنا عادي. فبيقعد قدامه كده وبيبقى ناوي يعذبه علشان يتكلم، وبيبدأ يخلع في ضوافر ايديه واحد واحد علشان يتكلم، لكنه مش بيفيده بحاجة. وبنروح لكرواتيا وبنشوف ميراندا و6 واللي بيكونوا راحوا للأخت دي واللي بتكون عارفاه، وبيحكي لها على اللي حصل، وبتكون عارفة ان الشبكة دي شغلها شمال، وبتقدر تفك الشفرة بتاعة الفلاشة وبيقدروا يشوفوا اللي عليها. لكن لويد بيكون مش ساكت، وبيكون باعت لهم قوات كتير تابعة لأجهزة معينة، لكن الأجهزة دي بتكون بس بتنفذ اللي بيطلبوا منها. وبيكون في عدد كبير قوي من المجندين تحت بيت الست العجوز اللي هم عندها دي، وبتكون هي عارفه ان ده هيحصل، فبتعطيه مفتاح عربيتها وبتقول له انها ضد الرصاص ومليانه اسلحه. وفجاه بيبدا ضرب النار عليهم من كل حته، فبتقرر انها تهربهم وانها هتفجر نفسها فيهم، وفعلا ده اللي بيحصل. وبيهرب 6 وميراندا وبتفجر الست دي نفسها فيهم. وبنشوف شرطه البلد وهي محاصره المكان كله، وبتكون مهدده 6، لكنه في غمضه عين بيقدر يتخلص منهم كلهم وبيهرب. وبتكون عربيات الشرطه بتحاصره من كل مكان، وبتقبض عليه الشرطه تاني وبتكلبشه. وبيكون 6 عارف ان في قوة تانية غيرهم في المكان، ودول مش فارق معاهم حد يموت او يعيش. فبيسرق سلاح الشرطي ده وبيضرب طلقة في الهواء علشان الناس تخاف وتهرب من المكان عشان محدش يتضر يعني. وبيبدأ الضرب فعلا من قوة تانية، وبيضربوا بشراهة، وكل هدفهم ان 6 يموت زي ما قال لهم لويد، لكن بيقدر بسرعة يتدرى ورا سور صغير كده وهو متكلبش في حديدة فيه. والست المعارضة للويد دي بتكون مذهولة من اللي بيحصل، وبتقول هنتسجن كلنا بسبب اللي بيحصل ده. وبيجي للمكان قوات التدخل السريع الخاصة بالبلد، ولكن بتتعامل معاها القوات التابعة للويد على انها عدو، وبيكون هدف لويد الوحيد ان اي حد يموت الشخص ده. وبيقدر يسحب 6 مسدس كده برجله وبيدافع بيه عن نفسه. وبتقول الست دي للويد خرج الناس دي كلها دلوقتي وكفايه كده، لكن مش بيعبرها. وبيقدر 6 يضرب الكلبش برصاص في اخر لحظه قبل ما تخبط فيه العربيه دي، بعد ما لويد زود المكافاه للي هيموته $1,000,000. وبيركب 6 حاجه كده زي ترام اسكندريه، وبيكون بيصطاد فيهم وهو فيه، لكن بيكون في ناس كتير برضه وبتروح عليه عايزين يخلصوا منه باي شكل. وبتكون ميراندا موجوده وراه خطوه بخطوه وبتساعده في كل ما تتاح لها الفرصه. وبيكون بداوا يستخدموا اسلحه تقيله، والغباء بدا يظهر عليهم في الضرب لحد ما بيخرج الترام عن قضبانه. وقبل ما 6 بيقع على الارض بتكون ميراندا ماشيه وراه خطوه بخطوه زي ما قلنا، فبتلحقه بدل ما يقع على الارض بيقع على عربيتها، وبيقوم ببرود كده وبيركب جنبها بمنتهى الهدوء ويقول لها شكرا، فبتقول له طيب. بنروح للويد وزميلته واللي بتقول له ان ده اروع فشل ممكن نفشل فيه. وبتقدر ميراندا ومعاها 6 يهربوا من شرطة البلد، وبيهربوا من رجالة لويد كمان. لما بيوصلوا المكان كده بيلاقوا شخص كده شكله هندي بس جامد قوي، لدرجة ان ميراندا و6 الاتنين مع بعض مش بيقدروا عليه. وبعد شوية ضرب كده قعدوا شوية حلوين بيقدر الهندي ده يطحنهم الاتنين في بعض عادي. يا عم السقا ممكن تتضرب وانت البطل عادي. المهم بعد ما بيرنهم العلقه المظبوطه بتيجي عليهم الشرطه، لكنه بيقدر ياخد منهم السلسله اللي فيها الميموري اللي هو اصلا جاي علشانها، وبيضرب له شويه كمان من الشرطه كده في طريقه وبيهرب منهم عادي. وبنروح لكراميكيل وده راس الافعى بقى زي ما قلنا، واللي بيكون بعيد قوي عن المشهد مع العلم ان هو سبب كل المشاكل دي، وكل التجاوزات اللي موجوده في الميموري بتكون ليه هو. وبيكون فيتزوري وكلير محبوسين في مكان كده، وبيقول لها عمها على 6 انه اكيد هيجي، حتى لو وصلت لانه يهد الجدران دي هيهدها وهيجي. وبنشوف الهندي وهو بيوصل للبيت اللي فيه لويد وكراميكيل وبيعطي السلسله للويد، وبيجي المشهد على 6 واللي بيكون مسلم نفسه كده الاتنين من الامن، لكنهم مجرد ما بيشوفوه بيضربوا برصاص من حته تانية. وبنعرف انها ميراندا، وبتكمل ميراندا و6 طريقهم علشان يدخلوا جوه البيت، وبنعرف انهم مشيوا ورا الهندي علشان يعرفوا مكانهم.
وهما بيتفرجوا على اللي في الميموري بيقطع الكهرباء عن البيت كله، وبيشوفوا قطعة نار كده طايرة في الهواء، فبيترعب لويد وبيأمر كل القوات انها تطلع قدام البيت حالا. ولما بتسأل كلير عمها ايه اللي بيحصل بيكون عارف ان 6 جاي، وفعلا على طول بيلاقي باب الأوضة بيتفتح و6 بيدخل عليهم، وبتكون ميراندا نازلة فيهم ضرب بسلاح تقيل من بعيد كده، وبيكون لويد بيتدارى منها بسرعة، وبيبلغ لويد باقي القوات بان 6 جوه البيت. ونشوف مساعدة لويد دي وهي شايفة صاروخ من ميراندا جاي على الأوضة اللي هي فيها، وبتكون كل رجالة لويد مستعدة عشان تخلص على 6. وبيكون 6 بيجهز نفسه هو وفيتزوري وكلير علشان ينطوا من البلكونة في المية، فبيقول له فيتزوري انا خلاص انتهيت، خدها انت وروح. وفعلا بياخدها 6 وبينطوا فعلا في المية. وبتكون كلير زعلانة قوي على عمها فيتزوري، ولما بيدخل على لويد بيبقى مجهز نفسه انه هيفجر نفسه فيه هو ورجالته، لكن لويد بيرمي واحد من رجالته بسرعة قدامه عشان يتفادى ضرر القنبلة. وبنشوف الشاب الهندي ده اتلقى في ميراندا، وفضلوا يطحنوا في بعض شويه حلوين، وفي الاخر بيعطيها السلسله اللي فيها الميموري، وبيقول لها الناس دي مش شرفاء بعد ما عرف ان شغلهم شمال. نروح ل6 واللي بيكون معاه كلير، وبيقول لها خليكي موطيه عشان ما فيش حاجه تصيبها وكده، وبيكون بيصطاد في الرجاله دي كده. ولكن لويد بيكون وصل للبنت وبياخدها، وبيكون رافع عليه السلاح وبيحاول ياخدها لمكان بعيد، بيدخل بيها لمكان كده زي المتاهه، وبيدخل وراه 6 وبيتكلم معاه ويقول له ايه رايك نخلص الموضوع ده. وفي نفس الوقت بتكون ميراندا بتقنص عليه، وبتقول لي 6 في السماعه خليه يتكلم وهصطاد امه. وقبل ما بتضرب عليه ميراندا نار بيسيب لويد كلير تروح ل6، فبيقول 6 لميراندا ما تضربيش عليه نار، وبيقول لكلير تروح على اول المتاهه وميراندا هتقابلك هناك. والاتنين بيرموا سلاحهم وبينزلوا في بعض شويه ضرب حلوين، وبيكون لويد بيستعرض نفسه بغرور جامد قوي، لكن 6 بيروق عليه مظبوط وبيعرفه الرجوله ازاي. لكن لويد لما بيلاقي الموضوع بيضيع منه بيطلع سكينه من جنبه، وبيبقى له الافضليه شويه، الا ان 6 بيكون اقوى برضه، وبيمسكوا ماسكه قويه كده وبيبقى خلاص هيخنقه لحد ما يموت. لكن فجاه بيلاقي لويد شريكته اللي ما كانتش راضيه عن تصرفاته دي قدامه، وبتضرب عليه نار، ولما بيشوفها بتضربه طلقه تانية وبيموت. وبمجرد ما بيكلمها 6 بتضربه طلقه في رجله، وبتقول له كده كده لويد كان مؤذي وهيشيل كل اللي حصل ده لوحده، وانا عندي شهود كفايه على الموضوع ده، وانت من دلوقتي تحت امري ما دمت بتعمل اللي هطلبه منك. وبيعدي اسبوعين وبيتعافى 6 وبيكون محبوس في مكان كده، وبنشوف كاراميكيل وبيقول للاخت دي انت كان لازم تقتليه، فبتقول له احنا في امان طول ما البنت معانا. وبيروح هو وهي عليه عشان يشوفوه، ولما بيطلعوا من الاسانسير بيلاقوا الموضوع مش طبيعي وناس كتير ميته من الجنود، وده معناه ان هو هرب. وبيشوفوا مكانه وبيلاقوه مش فيه. وبنشوف كلير داخله على اوضه كده وقدامها سي دي مكتوب عليه شغالين بصوت عالي، وده معناه ان هيحصل مجزره دلوقتي، وهو مش عايزها تسمع اصوات تخوفها زي ما معوده على طول. وفي الاخر بيدخل عليها اوضتها وبياخدها في حضنه، وبياخدها وبيمشي من بيت الشياطين ده. وبالنهايه المفتوحه دي يا صديقي المخرج بيقول لك استنى الاجزاء التانية، اما انا فبقول لك هسيب لك هنا اهو 4 افلام كلهم اجمد من بعض، شوف اللي يعجبك واسمعه. وطبعا ما تنساش تقول رايك في الفيلم الجامد ده. وبما ان وصلت علينا ال20,000 امبارح فهستنى منك دعوه حلوه لاهلنا في فلسطين. وفي الاخر ما تنساش اللايك الجميل اللي بيخلينا مكملين، وصلى على النبي محمد. سلام.